السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد التحليه من التحليات المفضله عندي، كريمه بسيرو البرتقال النسم. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je vais préparer un dessert parmi mes desserts préférés, crème au sirop d'orange parfumée. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. وبالنسبه للمكونات غادي نحتاجو عصير البرتقال مع عصير المندرين. On aura besoin de jus d'orange avec le jus de mandarine. نقدروا نستعملوا غير واحد فيهم. On peut utiliser l'un des deux. وبالنسبه للمنسمات غادي نحتاجو واحد ساشي د فاني، لا فاني، عودة القرفة، لا كانيل، النافع، لانيس، عودة القرنفل، لي كلو دي جيرافل. غادي نحتاجو المعلقه ديال العسل، نقدروا نعوضوه بالسكر. une cuillère de miel, on peut le remplacer par le sucre. غادي نحتاجو اللب ديال واحد البرتقاله، وقبل ما نحيدو ليها اللب غادي نحتفظوا بالمبشور. On va utiliser le pulpe d'une orange et avant de prendre le pulpe, on va râper le zeste, on va le mettre de côté. هاد المبشور غادي نخلوه جانبا. الكاسرول فوق النار غادي نوضع العصير. Dans une casserole sur le feu, je vais mettre le jus. نضيف المنسمات. Je rajoute les arômes. Sachet ديال vanille. Le sachet de vanille. نضيف العسل. Je rajoute le miel. نخلط المكونات مزيان على عافية متوسطة. غادي نخلي العصير حتى يغلى وينقص الحجم ديالو، يعني يتبخر، وهذوك الاعشاب يطلقوا ليا مزيان في العصير، يعني يولي عندي واحد السيرو ديال البرتقال. Je vais porter le jus à ébullition jusqu'à ce que la quantité de ce jus diminue. غادي ناخذ واحد الاناء وغادي ندير فيه اللب ديال البرتقال. Dans un bol, je vais mettre les pulpes d'orange وغادي ندوز داك العصير في واحد الصفايه. Je vais passer le jus dans un passoire. وغادي نخلي هذا العصير جانبا حتى يبرد مزيان. Je vais laisser ce jus de côté. ودابا غادي نحضر الكريمه ديالي. جو في بريباري ما كريم. عندي المبشور ديال البرتقال اللي كنت خليت، لو زيست دورانج كو جافي ليسي، واحد ساشي دو فاني، ان ساشي دو فاني، البياض ديال جوج ديال البيضات، لو بلون دو دو زو، وعندي 250 غرام ديال الكريمه السائله، 250 غرام دو كريم ليكيد. وفي واحد الكاسرول غادي نوضع الكريمه ديالي. Je vais mettre la crème dans une casserole sur le feu. نضيف ليها البشور ديال البرتقاله. Je rajoute le zeste d'orange, sachet ديال vanille, le sachet de vanille. غادي نديرها فوق النار تسخن. Je vais chauffer ma crème وغادي نفصل الابيض على الصفر. Je vais séparer
le blanc du jaune. Je rajoute le sucre. نضيف السكر الابيض البيض وغادي نخلطهم بالضرب اليدوي. ما غاديش نطلعو تيولي بحال الثلج، غير غادي نخلط العناصر بجوجهم. Je vais pas monter le blanc en neige. Je vais juste mélanger les deux ingrédients. Je vais préchauffer le four à 180 degrés. غادي نسخن الفران على 180 درجة. الكريمة عندي بدات كتغلى. لا كريم كومونس ا بويير. غادي نصب شويه بشويه على الابيض ديال البيض. Je vais verser tout doucement la crème sur le blanc d'œuf sans cesser de remuer بلا ما نوقفش من التضرب باش البيض ما يطيبش. نعاود نرجعو للكاسرول. Et je vais le remettre sur le feu. À peu près 5 minutes. نخليه فوق النار تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. من بعد ما داز 5 ديال الدقائق غادي نصبو في دي غامكان. Je vais mettre ma crème dans des ramequins. كما كتشوفوا معايا عقدات واحد شويه. وفي واحد المول اللي كيمشي للفران غادي نوضع لي غانكان ديالي. Je vais mettre les ramequins dans un moule. Et je vais mettre de l'eau chaude, un bain-marie. غادي ندير عليهم الماء سخون ونهبط الحرارة ديال الفران 110. Je descends la température du four à 110 degrés et je vais les enfourner 40 minutes. ونخليهم في الفران تقريبا 40 دقيقة. من بعد ما دازت المدة لو طون ايتي كولي كما كتشوفوا معايا الكريمه شدات في راسها. غادي نخليها تاخذ الحراره ديال المطبخ ومن بعد نديرها في الثلاجه تبرد مزيان على الاقل 4 ديال السوايع. Je vais laisser la crème prendre la température ambiante. Après je vais la mettre au frigo au moins 4 heures. من بعد ما بردت لي الكريمه غادي ندير عليها السيرو ديال البرتقال. Je vais mettre le sirop d'orange sur la crème. ومن بعد غادي نوضع عليهم هذاك اللب ديال البرتقال. Je vais mettre les pulpes d'orange dans mes ramequins. والتزيين كيبقى على حساب الذوق. Et vous décorez votre dessert selon vos goûts. التحليه ديالي وجدات كما كتشوفوا معايا زينتها بعودة القرنفل. صراحه واحد التحليه رائعه
المذاقات ديال هذوك الاعشاب عطاوها واحد النكهه خاصه. نتمنى التحليه ديال اليوم تعجبكم، كنتمنى تجربوها. الا جربتوها وعجبتكم ما تنسوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.